السلام عليكم، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشوفوني في هاد لا فيديو ديال اليوم. الوغ لا فيديو ديال اليوم consacrée pour le résumé ديال Antigone. On va voir ou bien on va faire un résumé général ديال la pièce théâtrale ou bien ديال l'œuvre Antigone. كاع الاحداث اللي وقعوا فيها غادي نجمعوهم كاملين نحاولوا نريزوميوهم ونحطوهم في دي لين يعني كاتباهم مورايا غادي يكونوا كيبانوا لكم. جيسبر بيان يكون كيبان لكم الكتابه ديالي وتكون واضحه. الكرايون دايرها بيا وتقاد ليا مي حاولت انني نكمل به الاخر كلمه. المهم ما كاش كيبان لكم خليوها لي في كومونتير وانا نحاول نحطو لكم يا اما في الانستغرام نخلي لكم هنا الا كنتو انتريسي باش تابعوني فيه، يا اما نحطو لكم في ان كومونتير ايبانغلي. المهم لو ريزومي كيف ما كنعرفوا كينفعنا بيان سور واخا ما كتكونش كوم كيستيون في ليكزامان ريجيونال مي غادي ينفعنا باش هكذا نقدروا نعرفوا الروايه كامله علاش كتحدث وشنو هما الاحداث اللي كيدوروا فيها جينيرالمون قبل ما ندخلوا وسط لي سين ونقراوها. مي هادشي ما كيعنيش انكم ما خصكمش تقراوها، بيان سور قراوها ولكن خاصكم تعرفوا جينيرالمون شنو علاش كتحدث. الوغ résumé général d'Antigone. L'action a eu lieu à Thèbes. غادي نقرا عليكم في الاول عاد غادي نشرح لكم بكلمه بكلمه شنو كيعنيو بالعربيه. L'action a eu lieu à Thèbes dans le palais de Créon. L'oncle d'Antigone est Ismène. Des années après la mort d'Oedipe, la jeune fille Antigone revient au palais où le roi Créon avait promis de la marier à son fils Aimant. Antigone décide d'enterrer son frère Polynice et se dresser contre le roi qui a interdit de donner les devoirs funèbres à Polynice, considéré comme un traître. Point. Créon décide à son tour de condamner Antigone à être enfermée vivante dans un tombeau où elle devait mourir de faim, car elle ne voulait pas laisser son projet fatal. Antigone est donc décidée de suicider avec sa ceinture et son amant Aimant se suicida à son tour. Après, la mère d'Aimant ne peut supporter la mort de son fils et se donne la mort. Et Créon reste seul à la fin. دابا غادي نشرحو بالعربيه. L'action a eu lieu à Thèbes dans le palais de Créon. قال لك الاكسيون ولا الاحداث كاينه في تيب اللي كاين فيها نورمالمون هذيك تيب اللي كيتموقع فيها لو بالي اللي هو القصر ديال كريون لونكل دونتيغون اي ديسمين. كريون اللي هو الخال ديال انتيغون وديال ديسمين. هادشي كله حنا عرفناه. des années après la mort d'Oedipe من بعد سنوات ما مات أوديب la jeune fille Antigone revient au palais où le roi Créon avait promis de la marier à son fils Aimant. من بعد ما مات الاب ديالها ولا من بعد ما مات أوديب بسنوات أنتيغون قررت انها ترجع لو بالي اللي كاين فيه الخال ديالها واللي الخال ديالها كان وعدها انها تزوجها بالابن ديالو Aimant. Antigone décide d'enterrer son frère Polynice. Antigone قررت انها تدفن الجثه ديال الاخ ديالها Polynice et se dresser contre le roi qui a interdit de donner le devoir funèbre à Polynice considéré comme un traître. يعني بغات تدفن الاخ ديالها وبغات انها تضاد او لا كيفاش كنقولوا تعاند مع الخال ديالها كريون اللي رفض انه يعطي لو devoir funèbre. لي devoir funèbre هما فين لي devoir funèbre هما الحقوق ديال الدفن. رفض ان اللي رافض نورمالمون انه يعطي دوك الحقوق ديال الدفن للبولينيس. علاش؟ حيت هو كيعتبروا انه خائن considéré comme un traître. Créon décide à son tour de condamner Antigone à être enfermée vivante
dans un tombeau où elle devait mourir de faim. وبالدور ديالو كخيو حتى هو قرر بما ان انتيغون شاده مع لاكس وبغات تدفن الاخ ديالها، قرر انه يخرج لها واحد القانون اللي هو الا قاست الاخ ديالها ولا دفناتو حتى هو غادي يكوندانيها، يعني غادي يعدمها وهي حيه، غادي يحطها في واحد لو طومبو ديال الخشب وغادي يخليها تموت تما بالجوع. mourir de faim car il ne voulait pas laisser son projet fatal. علاش؟ حيت ما بغاتش تخلي لو بروجي ديالها فاتال اللي هو الهدف ديالها الحتمي اللي هو الدفن ديال الاخ ديالها. Antigone est donc décide de suicider avec sa ceinture. من بعد ما عرفت انتيغون بهادشي قررت انها هي تموت، يعني انها هي تنتحر بلا سانتور ديالها، بواحد الحبل اولا واحد الحزام كاين في لا سانتور ديالها، وقجات راسها وماتت. اي سون امون الحبيب ديالها ايمون حتى هو سو سويسيدا ا سون تور. من بعد ما عرف انها ماتت وانتحرت حتى هو مشى انتحر. ومن بعد ما عرفت الام ديالو ان ولدها انتحر حتى هي مشات انتحرت، يعني واحد كينتحر من مور الاخر. انتحرت انتيغون، تبعها ايمون، وتبعاتو الام ديالو اوريديس حتى هي ماتت حيت ما قدرش تحمل الفراق ديال ولدها. وفي الاخر تخيو بقى بوحديتو غيست سول افا. هادشي اللي كاين بالنسبه هادشي اللي كاين بالنسبه لهاد لو ريزومي. جيسبر يكون كيبان لكم مزيان لو طابلو، تكون سورتو كتبان لكم الكتابه. ما عرفتش واش كتبان ولا لا، المهم انا ما كانتش كتبان، خليوها لي غير في لي كومونتير وانا غادي نحاول نكتبها لكم ان كومونتير ابانغلي ولا نحطها لكم في الانستغرام في شي بوست. هادشي اللي كاين بالنسبه لهاد الروايه هادي. ريزومي جينيرال بيان سور، ما هضرناش على الاحداث بحاجه هادشي جامع بزاف ديال الاحداث، كل حدث واخدين منه جوج كلمات اولا ثلاثه ودرناهم في ان ريزومي جينيرال. ميم بيان سور غادي نخدموا لي سين باغ سين باش تعرفوا كل سين وشنو الحدث اللي فيها، وتعرفوا الترتيب ديال الاحداث، باش ان شاء الله اللي حطيت لكم انتيغون تعرفوا ينفع تشوفوا لو تكست تعرفوا اش من سين وشنو وقع قبل منه وشنو غيوقع من بعد. هادشي اللي كاين بالنسبه لهاد لا فيديو. جيسبر نال الاعجاب ديالكم ونكون عند حسن الظن ديالكم، ونكون شرحت لكم بابسط الامور، يعني كنحاول نبسط قدر الامكان والله العظيم. وتابوناو بيان سور الا كنتو جداد هنايا، وديروا الجرس باش يوصلكم كل جديد، وبارطاجيو لا فيديو مع الاصدقاء ديالكم، و تهلاو في راسكم حتى لا فيديو جايه ان شاء الله. السلام عليكم.